صباح الخير علينا وعليكم. معاكم خالد تاني من فريق سولتي نوت تيم. الناس كتير كانت عندها أسئلة ازاي نعمل ربطات سهلة، وكان دايما عندهم اعتراض دايما ان الاف جي نوت من الربطات الصعبة اللي ما بتبقاش سهلة ان انت تعمل على الشط وانت واقف على الصخور. اعتقد بس بيبقى فايتهم شوية نقط بسيطة ممكن يستخدموا بيها الاف جي نوت ببساطة جدا على الشط. وانا عارف ان المشكلة دي بتيجي عشان هي ساعات بتبقى محتاجة ادوات خاصة عشان تتعمل. من ناحيتنا احنا بتستخدم ايدك عادي جدا، مش محتاج اي ادوات خاصه عشان تعمل اف جي نوت. اف جي نوت سهله جدا وسريعه، ومن اقوى الربطات اللي ممكن تعملها مع كل احجام السمك، من اول اللايت جيم، الالترا لايت، البيج جيم، الميديوم هافي. بيستخدموها طبعا خاصه الناس بتوع البيج جيم، انها ربطه قويه جدا جدا، ممكن تشيل عليها اي احجام سمك. خليكم معانا هوريكم ازاي تتعمل سلسه وبسيطه، وان شاء الله تبقى مفيده لكل الناس. اهلا بيكم، ورجعنا لكم تاني في الفيديو التعليمي ازاي تربط رابطه الاف جي نوت. الموقف بيبقى كالتالي: انت دلوقتي قطعت الليدر بتاعك وانت واقف على الصخر، او انت لسه عاوز تربط خيط جديد. بتفوت الخيط ده طبعا كله في الحلقات بتاعه الربط بتاعتك لغايه التب، بتتاكد انها دخلت في كل الحلقات بالطريقه الصحيحه، مش ناسي ولا حلقه. وبعدين اللي بيحصل انك بتاخد بس كميه خيط كويسه بحيث انك تعرف تعمل الربطة على ايدك. وبعد ما تاخد كمية الخيط اللي انت محتاجها ترجع في الدراج بالمنظر ده لغاية ما يبقى فول ستوب. حلو جدا. اللي هعمله ان انا هاخد طرف الخيط بالمنظر ده وابتدي هعمله مجوز، اخد حوالي 15-20 سنتي، اعملهم مجوز بالمنظر ده كده اهو، نقفلهم على بعض كده. ومن عند بداية المجوز همسك بصباع الصغير انا عليه لفة 1 2، ومن فوق هعمل واحدة كمان عشان تبقى ماسكة، وافتح المجوز ده على شكل مثلث بالمنظر ده كده. لقيته واسع على ايدك شوية، وتاخد لفة كمان تصغر المسافة وتبقى بالمنظر ده. صباعك بقى بيبقى عامل المنظر ده، واحد فاتح يمين، واحد فاتح شمال، واحد بيبقى فوق. يستحسن ده بيبقى تحت، لان ده بيمسك لك الليدر اول ما بتعمل اول لفه. اللي هعمله بعد كده ان انا همسك الليدر بتاعي وهحطه تحت رجلي. لو انت واقف على الصخر بتخليه بس تحت رجلك لغايه ما يبقى مسافه مناسبه انه يطول يخش جوه الخيل اللي انت عاملها. طلعت اهو حبه وحطيت البقره تحت رجلي عشان تقف ما طلعش خيط تاني لو انا بشد. وبقى كده كده. طبعا التراينجل ستانس دي باخد الليدر بتاعي، واول حاجه احطه من تحت الخيط كده اهو واشد. تمام، تشد لتحت لغايه ما تبقى الخيط اللي فوق على شكل حرف في كده، باصص 7 لفوق. واخد لفه من فوق يمين، ولفه من فوق شمال، يمين شمال، يمين شمال. اهم حاجه ان اللفه بتبقى على اللاين اللي فوق على شكل حرف في عشان ما يلفش فوق بعضه. لو لف فوق بعضه هيعمل كلكعه. اللي بيمنع انه يلف فوق بعضه انك تخلي الخيط عامل حرف في، عامل 7 اهو، واحده يمين واحده شمال. لما تلاقي فيه فروقات عامله كده راح داكك الخيط مع بعضه. بص الخيط قفل على بعضه ازاي. اعمل تاني يمين شمال، يمين شمال، واتاكد دايما انه عامل حرف في بالمنظر ده. الحرير بتاعك الخيط البريد right left right left. كرر البروسس ده، تكرر العملية دي 20 مرة. 1 2 1
2 وادك. كل ما تلاقي الخيط فيه مسافات زيادة كده تشد تدك. لما بتقلل المسافات ما بين اللفات وبعضها بتخلي الجريب الماسكة بتاعة البريد في الفلوروكاربون او الشوك ليدر اقوى. كل ما كانت اقوى ماسكة مستحيل ان يفلتوا من بعض. اهو كل ما بقفل المسافات ادك 1 2 1 2 تاني اهي بالراحة بعد الدك. هي طالعة من ايدي من تحت، واحدة بلفها من فوق وامسك بالصباع ده، وبعد كده واحدة الفها من الناحية الشمال من تحت وامسك برضو بالصباع التاني. تمام. بعد ما تخلص 20 لفة بتاعتك تمسك اللي انت عملته ده وتفك الخيط من ايدك اللي هي اللفة دي، فكها خالص اهو. هيبقى عندك خيطين سايبين، واحد بتاع البريد وواحد بتاع الشوك ليدر. طب انت عامل ايه؟ حاطط الخيط السايب بتاع البريد ده على جنب كده، وده الخيط المين الاساسي اللي طالع من المكنه، وده الشوك ليدر الزياده. راح ضممهم الاتنين على بعض كده بالصلاه على النبي. تمام. واخد الخيط ده اتاكد بس ان الامور ايه ثابته، ادكها تاني لو فلتت منك، واعمل في اول لوك نوت اللي هي بتقفل على الربطه اللي عملتها دي خية عاديه جدا. واحده خلاص تممتها، الف التانية نفس اللوك نوت الخية بس 5 مرات. واحد 2 3 4 ادي 5 واقفل. اتاكد انك ماسك اهو تم عليه كويس. وابتدي تاني اعمل لوك نوت تانية، واحدة سنجل اهي، واعمل 5 تانيين. 1 2 3 4 5. تأكد انك شادد الليدر مع المين بريد، وادي الحتة الزيادة وبقفل. تمام. دلوقتي بقى المفروض انك بتست البريد بتاعك والليدر. التست والكونفirmation بتاعك تتأكد ان مفيش مشاكل، انك بتشد جامد جدا تلاقي كل الحلقات اتدكت مع بعضها، كل الرابطة اتدكت مع بعضها لجوه بالمنظر ده. تمام. اللي هعمله بس ان انا هقص الزيادات بالمنظر ده. دي زيادة الليدر، عشان تتأكد عليه اكتر تلف طبعا البريد حوالين ايدك كده كده وتشد جامد. تأكد الرابطة بتاعتك تمام، تحس ان البريشر مظبوط، مبتفلتش الحلقات مبتفلتش كده، ما انت جاهز للإف جي نوت بتاعتك. وبس كده. اتمنى تكون الفيديو بتاع الرابطة يكون مفيد ليكم. طبعا الرابطة دي انا بحبها جدا وانها قوية جدا. طبعا محتاجة تمرين شوية في الاول عشان تبتدي تعملها بالسرعة دي، بس انا حبيت ان انا التزم بيها، انها مفيدة جدا بالنسبة لي، انها بعتمد عليها من غير ما يبقى فيه اي مشاكل. ما بقاش خايف ان الرابطة هتفك مني مع سمكة كبيرة، او ممكن لو في شوية جري على الصخر. الرابطة دي انا بستخدمها مع كل انواع السمك اللي انا بستهدفه.
اكتبوا لنا رايكم ايه في الكومنتس، لو عندكم شويه اسئله ممكن نعمل لكم فيديوهات زي كده تاني. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله دايما للمزيد مع سولتي نوتي.